يلا. هي العواصف دي بتحصل عندكم كتير؟ لا ده خالص، ده يمكن نوت العوة، ولا نوت اللي انت هرشه، ولا يمكن المكنسة. مكنسة ايه؟ مكنسة ايه؟ خرجوني من الأوضة. اتحرق. طبعا سامع عليك يا عم استنى بقى واصحى بقى معانا. يا ولد الجزمة، ايه يا مكان ابن جزمة، ايه بس يا شال ابن ست الله. لا لا، انا اتمرمطت، انا اتمرمطت، كفاية، انا تعبت. بقول لك ايه، انا شاكك في حاجة. جو، ابوس ايدك ما تنطقهاش، ابوس ايدك. انا بقول لكم يا جدعان، ايه؟ في برق وفي رعد، مفيش مطر ليه؟